أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. لا إلى الله تصير الأمور. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، صراط صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. لا إله إلا الله. والله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم.